لكم من جديد. اليوم معنا طبيب مميز آخر من أطباء الطبي، الدكتور صلاح العتيلي، أخصائي جراحة وأمراض الأنف وأذن وحنجرة. وموضوعنا اليوم عن الشخير وانقطاع النفس عند الكبار والصغار. أهلا وسهلا فيك دكتور. بتشرفتنا، وإحنا بنعتذر إنه بناخذ من وقتك حتى ناخذ بس من المعلومات القيمة، وتحكي لنا أكثر عن موضوع الشخير وانقطاع النفس عند الكبار والصغار. إن شاء الله. طبعا إن شاء الله الفائدة للجميع. الموضوع الشخير موضوع مهم جدا، وقليل من الناس اللي يعني بيركزوا على الموضوع أو بيعرفوا الأعراض أو شو التشخيص. أو هو مرض في حد ذاته. موضوع الشخير، إذا نعرف الشخير بشكل عام، هو عبارة عن صدور صوت من الأنف أو الفم أثناء النوم خاصة، نتيجة تضيق المسالك أو المجاري العلوية التنفسية. طبعا الشخير له مستويات. ممكن الإنسان بيكون مستوى الأول هو الشخير العادي، بيصدر صوت عادي، أوكي، بيكون بصوت هادئ. بعدين ننتقل للمستوى الثاني اللي هو الشخير بصوت عالي، بيكون كتير ملاحظ شريك الحياة أو أي إنسان في البيت بلاحظ صوتها. طبعا نفس الإنسان اللي عنده المرض الشخير ما بيعرف إنه عنده المرض هذا، لأنه ما بيكون واعي وهو نايم. ففي ويتنس، بيكون في شاهد على الموضوع، يا شريكة الحياة أو شريك الحياة أو الأهل في البيت. طبعا الشخير كمان المستوى الثاني زي ما حكينا. المستوى الثالث اللي هو اللي بنخاف منه انقطاع التنفس الليلي أو انسداد التنفس الليلي بسبب الشخير. طبعا بيختلف عند الأطفال وعند الكبار. تمام، بالضبط. هلا في برضه نحكي عن أنواع الشخير. في شخير عن طريق الأنف، بيكون أعراضه اللي هي نشفان في الحلق، وفي يكون في مشكلة في انسداد في الأنف أو الجيوب الأنفية. طبعا الشخير عن طريق الفم برضه له سبب ارتخاء عضلة الحلق أو سقف الحلق، وتضخم اللوزتين أو اللهاء اللي هي المسؤولة عن التنفس، أو تضخم اللسان بشكل عام. في شخير وراثي، 15% من الناس عندهم جين بسموه جين الشخير، ممكن يؤدي إلى الشخير، بس هذا ما بيكون له سبب مرضي. نعم بيكون وراثي. 15% في دراسات بتحكي إنه في 15% من الناس ممكن يصير عندهم شخير من غير الأسباب اللي راح نحكي فيها المرضية. طبعا نعم المرضية. طيب نعم. دكتور، نحكي شوي شو الفرق بين الشخير وانقطاع التنفس بالليل؟ نعم. هلأ الشخير هو زي ما قلنا صوت بيصدر من الأنف والفم وهو الإنسان نايم. نعم. انقطاع التنفس الليلي هو انقطاع النفس كامل، هذاك انقطاع نفس جزئي الشخير. أما انقطاع النفس الكامل لمدة لا تقل عن 10 ثواني خلال 7 ساعات من النوم. يعني ممكن الإنسان ينقطع نفسه من 5 مرات ل10 مرات. هذا بنعتبره شخير اللي هو انقطاع التنفس أو انسداد التنفس الليلي مايلد، خفيف. وفي متوسط بعد 10 ل 20، وفي من 20 هو هذا بيكون سيفير، حاد جدا، وهذا بتطلب إجراءات وعمليات جراحية، تدخل سريع لإنقاذ حالة المريض. نعم. تمام دكتور. طب خلينا ندخل الموضوع الشخير أكثر. شو العوامل اللي بتزيد الشخير؟ أكيد مهم أو جدا. في نسبة معينة مثلا، أو في عمر معين ممكن بعد ما يتعدى الرجل أو المرأة سن معين ممكن إنه يتعرض إنه ينصاب بالشخير أو أكيد سؤال مهم جدا. أكيد. هلا 40% في دراسات بتقول إنه الشباب أو الميل الذكور بيعانوا من الشخير أكثر من النساء اللي هو 30%. طبعا أكيد تقدم العمر له بزيد نسبة الشخير نتيجة ارتخاء عضلات الحلق والعضلات اللي هي بتكون مساندة للتنفس. فبالتالي مع الناس الكبار اللي فوق 50 ممكن يصير عندهم شخير بزيادة تقريبا 60% إذا أيام الشباب ما كانوا عندهم شخير. هلأ في مشاكل معينة نحكيها، مراحل إنه شو الأسباب. نعم في أسباب عند الأطفال وفي أسباب عند الكبار. عموما عند الأطفال بتكون هي دائما وجود الناميات خلف الأنف، خلف البلعوم الأنفي، اللي هي بسموها اللحميات عند الأطفال.
تضخم اللوزتين برضو عند الأطفال ممكن يسبب الشخير. التحسس الربيعي، التحسس المزمن، التهاب الجيوب، الربو. نعم الربو، التشوهات الخلقية الموجودة. تقريبا 40% من الأطفال بكون عندهم تشوهات في حاجز الوتيرة الأنفية، وهم الأهل ما بيكونوا عارفين أو إلا لما يراجعوا الطبيب، فبالتالي ممكن يسبب لهم الشخير. هلا الكبار، نيجي للاسباب اللي عند الاكبار، العوامل اللي بتسبب، في عوامل وفي اسباب. العوامل نقول زياده الوزن مهم جدا في موضوع الشخير، وهذا كثير انا بيجوني مرضى على العياده وعم بيحكوا لي بكون موضوع زياده وزن فقط لا غير. اثنين، اللي هي اسباب اللي بالانف، انسداد لحميات زي ما قلنا، تحسس، مشاكل بالجيوب، مشاكل بسقف الحلق اللي هي ارتخاء أو ترهل سقف الحلق، تضخم لها زي ما قلنا، تضخم اللوزتين، مشاكل اللي قلنا بزيادة الوزن. مهم جدا نذكر انه محيط الرقبة عند الانسان لا يتعدى المفروض الطبيعي 17 انش، يعني تقريبا 40 سنتي. هلا اذا شفت انسان عنده وزنه زيادة في الوزن او عنده سمنة، قياس محيط الرقبة مهم جدا بالنسبة للموضوع. هلا ممكن نقول كمان التدخين له من اسباب بزيد موضوع الشخير. الاكل بالليل، ان الانسان ياكل وينام بيعمل ضيقه نفس وبيعمل الارهاق له برضه علاقه في الموضوع. اذا انسان كان يشتغل كثير، يوم مرهق، كان يوم متعب جدا، ممكن يعني يصير شخير بسيط. او حتى وضعيه النوم اذا تغيرت او مهم غير جدا. مرتاح. شكرا ستي. موضوع النوم اذا كان نايم على جنبه وكان هذا مريح جدا، اما اذا كان نايم على ظهره بكون كل وزن الرقبه على الحنجره، فبالتالي ممكن يؤدي بزيد موضوع الشخير. هلا موضوع الشخير زي ما قلنا له شخير العادي والشخير بصوت عالي والشخير اللي هو انقطاع انسداد التنفس الليلي. هلا في مهم جدا اذكر، في بسموه انقطاع التنفس الليلي غير الانسدادي. هذا انسداد نقول فيه خلل وظيفي. اما الغير الانسدادي بكون مع ناس بيصير عندهم مشاكل في الدماغ، اعصاب، تجلطات او جلطات او نزيف في الدماغ، عندهم مشاكل خاصه الكبار في العمر، ممكن يؤدي الى مراكز تعطل مراكز التنفس في الدماغ، فبالتالي ممكن يصير عندهم انقطاع التنفس الليلي غير الانسدادي. نعم. لا، في شخص عنده انسداد باحد اطراف الانف وعم بيصير عنده زي ضيق نفس بالليل، هل هو هذا سبب ممكن يصير معاه شخير؟ زي ما حكيت. نعم زي ما حكيت، انسداد التنفس انسداد منطقة الأنف، سواء خلقي سواء انحراف وتيري، في إلها علاج؟ نعم طبعا. هلا كل إذا نيجي على مراحل العلاج إن شاء الله جايين إحنا على الحكي. كيف في علاج طبي، في علاج أجهزة، في علاج جراحي. هلا موضوع الأنف، شكرا للسؤال. طبعا موضوع الأنف إذا كان في انحراف وتيري لازم نعمل عملية انحراف الوتيري اللي هي العملية الجراحية. إذا كان في تحسس لازم ناخذ أدوية وبخاخات معينة الطبيب بصرفها لنا. إذا كان في عنا مشكلة جيوب أنفية برضو ممكن نستخدم بخاخات ونستخدم العلاج لمدة معينة، لكن إذا ما زبط العلاج ممكن نلجأ للعلاج الجراحي، تنظير للجيوب الأنفية. هلأ ممكن إحنا إذا بنحكي عن موضوع التشخيص قبل العلاج. نعم إذا نيجي على موضوع التشخيص، هلا في عدة طرق للتشخيص. أنا بالنسبة لي لما يجي المريض أول شيء بكون في ويتنس، في شاهد بيجي بيشكي من المشكلة، لأنه برضو الشريك أو هذا بيعانوا من المشكلة. نعم لأنه ممكن يصحوا بالليل على الإنسان بفكروا إنه لا سمح الله صار عنده مشكلة، لأنه بصير عنده انقطاع نفس ليلي لمدة 10 ثواني متكرر الموضوع، فممكن يحكي لك قوم ضبط نومتك، صح بصحيك، بحكي لك. هذه برضو من الشواهد اللي هي التشخيصية الأولى اللي هي قبل ما نعمل أي فحص. هلا الفحص المخبري او نحكي الفحص الرئيسي اللي هو بسموه بوليسومنوغرافي، هذا فحص النوم بسموه. فحص النوم مهم جدا لتحديد نسبة الأكسجين أثناء النوم. هلا الانسان لما ينام بيكون نسبه الاكسجين عنده طبيعيه تقريبا 95 ل 94. هلا في جهاز للنوم ممكن الانسان طبعا بده دخول مستشفى لمده يوم كامل، وهو عباره عن الكترودز، عباره عن اجهزه بتتركب على الانسان زي كيف تخطيط القلب هذا بالضبط. بالضبط مراقبه لاعصاب المخ، مراقبه لعضلات العين، لعضلات الحلق، لكل شيء، لنسبه الاكسجين في الدم. فبالتالي هذا بيعطينا تقريبا نسبه 1%
100%. هاي الحالة بنستعملها بس لانقطاع التنفس. ممكن لا أكتر ممكن انسان عنده شخير واعراض ومضاعفات لكن احنا مش مشخصينه مزبوط، يعني ممكن مره هيك يكون تعبان مره لا، فبدنا نتاكد من الموضوع، بنعمل له فحص النوم اللي هو بوليسومنوغرافي. نعم. هلا في فحوصات تانية ممكن نعملها بالعياده او في المستشفى، اللي هي طبيب الانف واذن وحنجره، اللي هي تنظير الجيوب الانفيه وتنظير الحلق وتنظير الحنجرة، المستويات الأنف والحلق والحنجرة. التنظير عبارة عن كاميرا بتخدير موضعي وكتير سهل وبسيط، ما بحتاج لأي صيام لأي مشكلة عند، أو حتى البيشنت ما يكون كونفيوز أو المريض يكون irritable، لا بنفوت عادي في نفس الوقت على غرفة التنظير، بدخل عن طريق الأنف بنشوف ما مشكلة في الأنف، عن طريق الحلق بنشوف إذا في ترهل في سقف الحلق، بنشوف إذا في لحميات، في مشاكل عنده، انسداد خلقي ببين معنا، بنشوف حجم اللوزتين بالتنظير بالمنظار الأنف بالمنظار البلعوم، بنشوف نعم. حجم اللسان وقاعدة اللسان، وبعدين بنشوف الحنجرة وإذا في مشاكل في الحنجرة. كثير منيح. دكتور، في كمان زميلتنا عم تسأل، ابنها عمره 12 سنة وعمل العملية اللحمية، نعم. ومع ذلك لسه الشخير موجود وعنده مناخيره دائما بتكون مسدودة، واستعملت يعني حتى بتحكي انه فكه الامامي دائما بارز لقدام، حاول تستعمل ادوية نعم. بس ما زبطت. نعم. هلا سؤال مهم جدا، انه بفكروا نعم. الناس انه ممكن يعمل لحمية ورجعت. هلا اللحمية عند الأطفال ممكن تنمو لكن بدرجات مختلفة بعد العملية. هلا الإنسان نفسه بيكبر وجهه، فبالتالي العظم بيكبر، الطفل بيكبر، فبالتالي نسبة اللحمية نسبة للوجه بتكون صغيرة. فاي ثينك أو أتوقع إنه المشكلة عنده لازم ينعرض للطبيب وينفحص إذا كان في كمان عنده انحراف وتيري أضيق خلقي أو عنده تحسس بالتضخم في قرنيات الأنف، في قرنيات عظمات في الأنف مسؤولة عن التنفس، فيا ستي لازم يتأكد في الموضوع وينعطى العلاج المناسب. نعم. وهذا الشيء لكافة الأعمار، يعني في عنا برضه شخصين عم بيسألوا بنت عمرها 2 وطفل برضه عمره 4 سنين. نعم، هو متكرر بالأطفال المشكلة. نعم. برضه عندهم شخير، برضه هاي شغلات ممكن إنه يروح يفحصوها بالضبط، اطمئنان، ممكن مجرد علاج بخاخ للأنف وتنتهي الأمور إن شاء الله. تمام. ندخل دكتور عن موضوع العلاجات. خلينا نشوف إنه كيف نقدر الواحد يعالج. أول شيء أنت حكيت عن الفحص اللي هو الفحص النوم، قلنا البوليسومنوغرافي، بعدين فحص التنظير، وما ذكرناش شغله مهمه اللي هي الصور الطبقيه الشعاعيه. كتير مهمه هذه للتاكد من وضع الجيوب ووضع الانف ووضع الكذا، فهذه ممكن من الفحوصات اللي يستخدمها الطبيب لتشخيص الحاله. وطبعا حسب الاعراض كتير مهمه، نحكي عن الاعراض بسرعه. نعم. عن اعراض الشخير. الشخير اعراضه ممكن الشخير، وفي اعراض انقطاع التنفس الليلي. خلينا على موضوع الشخير اللي هو العادي. نعم. ممكن يكون جفاف في الحلق لما يصحى الإنسان من النوم، شوية صداع صباحي خاصة الصبح، ممكن كمان عنده يكون عدم تركيز لقلة الأكسجين، بتعرف الأكسجين بقل وهو نايم، فبالتالي بصير عنده قلة تركيز. ممكن مزاجيته تتغير الإنسان. كمان ممكن يحتاج لنوم أكتر، يعني ممكن بالشغل تلاقيه نايم، ممكن بصف سيارته بينام، فبالتالي بيحتاج لنوم أو عدد ساعات من النهار إنه ينام أكتر. نعم، لأنه ما في أكسجين كويس واصله، فبالتالي ما بيكون مرتاح. نعم. هلا في اعراض تانية عند الاطفال مهم جدا نحكي، انه هو زي ما قلنا ممكن يكون قله تركيز، فرط بالنشاط، بكون الطفل كتير حرك وكذا، هذا من اعراض الشخير. كمان ممكن يكون مستوى الدراسي نازل، فبالتالي هذا برضه نازل العفو، يعني ما في قدرة علمية أو عنده مشكلة في المدرسة، الأهل بيلاحظوا، هذه برضه من الأعراض. هلا إذا بدنا نيجي على المضاعفات المهمة جدا قبل ما نحكي على العلاج، موضوع المضاعفات اللي بنركز عليها على موضوع انقطاع التنفس الليلي الخطيرة صراحة، ولازم الكل يدير باله. أول شيء إحنا ممكن نقول لا سمح الله ارتفاع ضغط الدم. ارتفاع ضغط الدم، قلة الأكسجين أثناء النوم بتؤدي إلى أنه الوظائف ما تشتغل بشغلها الطبيعي، فبالتالي بده يعوض الإنسان لما يصحى من النوم الضغط بيرتفع عشان يعوض الأكسجين اللي فقده خلال الليل، فبالتالي يوم على يوم سنة على سنة بصير عنده ارتفاع في ضغط الدم. حتى ممكن نقول شريك الحياة يصير عنده يعني ارتفاع ضغط الدم. ما لازم نعم، لأنه نعم بضله سهران وبضله مش ما عم بيعرف ينام، بصير ستريس عنده. يس نعم.
نعم. والمرات بتعودوا خلص بتعودوا على هذا الصوت وبتأقلموا مع الحياة بتأقلم. الجديدة. بس نعم. دكتور نحكي كمان عن موضوع يعني في كتير اجتني أسئلة نعم. عن موضوع الشخير. هل صوت الشخير يعني إذا كان واطي أو عالي إله يعني هو باعتبار درجات؟ حكينا من البداية إنه الدرجة الأولى شخير طبيعي عادي، يعني هو عبارة عن ممكن الإنسان نعم يفتح تمه وهو نايم فبتلاقي شخير خفيف جدا محتمل مش ملاحظ يعني، وممكن الإنسان ينام براحته اللي جنبه. أما إذا كان الشخير بصوت عالي طبعا ببين ملاحظ حتى بغرفة تانية أو مثلا الجيران أو كذا ممكن يلاحظوا المشكلة هاي، لحد ما نوصل لموضوع انقطاع التنفس الليلي اللي هو الشاهد اللي بيشوف إنه في عنده انقطاع لمدة 10 ثواني أو أكثر في كل انقطاع. فبالتالي طبعا الدماغ بحفز الجسم إنه اصحى يا نايم، انه عندك مشكله انقطاع التنفس الليلي، بقوم يا اما حدا بصحي على اساس انه يكمل التنفس. تمام. في صديقتنا ياسمين عم تسأل انه زوجها عنده شخير ليلي وبينقطع نفسه ومرات بتحس انها عم بتزيد وممكن كمان لسانه برجع لورا شوي. ممكن نزيد عملية ضيقة النفس. نعم أكيد حسب العمر طبعا. زي ما قلت التقدم في العمر بيعمل ارتخاء في عضلات الحلق واللسان. فكمان النوم، طريقة النوم إذا نام على ظهره الإنسان ممكن يعمل برضو ارتخاء في الحلق، فكله بيرجع لورا. طبعا هذه في حركات معينة ممكن نقوي العضلات خاصة بالكبار بالعمر. السباحة كتير كويسة لموضوع العضلات. موضوع تقوية العضلات عند الفيسيوثيرابي للمعالج الطبيعي لمنطقة الرقبة، في شد الرقبة وشد المناطق حول الرقبة. فلازم برضو الست تراجع الطبيب بالنسبة لحالة تمام. نعم الشخص اللي معك. في زميلتنا برضو عم تسأل انه هي كانت بتعاني من دوخة مدتها 6 أشهر وعملت صورة وطلع عندها مشكلة جيوب. هل الجيوب إلها؟ والله شوفي الجيوب كجيوب، التهاب الجيوب مزمن ما بيعمل دوخة. من أعراض إذا بندخل على الموضوع بس بثواني بريفلي. موضوع التهاب الجيوب المزمن اللي بتحكي منه 6 شهور، مدام 6 شهور إذا مزمن بيعمل انسداد في التنفس أو سيلان مزمن من الأنف. 2 بيعمل ضغط على الوجه. كتير من الناس فكروا إنه بيعمل صداع، والتهاب الجيوب ما بيعمل صداع، بيعمل ضغط على الوجه بحركات معينة. خاصة لما الإنسان يسجد أو مثلا يعمل حركات معينة. ممكن يعمل ثالث شغلة اللي هو ضعف حاسة الشم. هذا من أعراض الجيوب الرئيسية. أما موضوع الدوخة لازم نعرف الدوخة إلها في اختصاصنا إلها أعراض، إلها ميزات لازم تكون بتلف كدائري هيك. هذه دوخة الأذن لها علاقة بالأذن القوقعة طبعا، الأذن الداخلية وليس الوسطى لأنه نعم. في كمان سؤال برضو مهم عم بيسألوا إنه يعني ارتفاع ضغط الدم في فترة الصباح، يعني أول ما الواحد يصحى ويقيس ضغطه يكون مرتفع، هل هو له علاقة بالشخير وانقطاع النفس في الليل؟ أكيد طبعا، لأنه الإنسان أول ما يصحى من النوم بكون بده أكسجين، لأنه ما عنده أكسجين فبالتالي بيرتفع ضغطه. هلأ في أسباب كتير للضغط، 90% اسينشال يعني مش معروف سببها، و10% معروف سببها من أسباب الضغط اللي هو مش يعني إحنا بنحكي بشكل عام الكلى، مشاكل الشخير، التنفس، هذه كلها بتعمل الضغط. أكيد. نعم. تمام دكتور. طب قد ايه نسبة نجاح علاج الشخير؟ يعني قد ايه في ناس دخلوا بهذا الموضوع وفاتوا عشان يتعالجوا وعملوا كل الطرق وآخر شيء تخلصوا من هاي المشكلة وبطلوا؟ أما هو شوف المشكلة بتعتمد على عوامل إذا بالضبط ودرجتها، فما بنقدر نعطي نسبة معينة. هلا كل درجة أو كل علاج له نسبه. هلا في نحكي عن علاجات، إذا بنحكي عن علاج الطبي بيشمل شغلات كتير. أول شيء طبيعة اللايف ستايل تبع الإنسان اللي هو ينزل وزنه إذا كان عنده وزن زيادة، طبيعة الأكل، نومته في البيت حسب المخدة وحسب كيف نايم بالضبط على ظهره ولا هاد، الأكل بالليل، والشغلات الباد هابتس اللي هي ممكن تأثر على الإنسان، الإرهاق المزمن، هذه كله يغيره الإنسان، الستريس. هاي أولا. 2 في جهاز صراحة نسبة 90% ممكن يعالج الشخير، لكن هو أنا من خبرتي هو مؤقت وله مشاكل، اللي هو بسموه سيباب، اللي هو آلة بسموها آلة جريان الهوائي
نعم. بالضغط الايجابي المستمر عم تدفع، بنحط اكسجين زي الاكسجين ماسك بنحط على الانف والفم، وبضغط الهواء، بدفع الهواء بضغط ايجابي انه الانسان. يعني هذا الجهاز بيكون بيستخدمونه وهو شخص نايم؟ بالضبط، نعم، بركبوا تركيب، وفي متوفر عندنا في بلادنا، وفي ممكن يستخدمه. لكن صراحة كتير ناس يعني بالاخير بقول لك دكتور بدي حل. هو حل مؤقت صراحة، وفي كتير بيستخدموه لسنوات وممكن يجيب نتيجة معهم زي ما قلنا 90%. لكن إذا عرف السبب بطل العجب. في المشكلة الرئيسية لازم تنحل، هي المشكلة العضوية طبعا، اللي هي إذا في مشاكل زي ما قلنا بالأنف ولا. تمام. هلا في علاجات جراحية. نعم، إذا في علاج جراحي نيجي على العلاج الجراحي، بما إن إحنا يعني اختصاصنا جراحة. بالضبط. هلا المستويات، المستوى الأول إذا كان في مشكلة بالأنف لازم تتعالج جراحيا، يا إما انحراف وتيري، يا إما جيوب مزمن، يا إما في لحميات لازم تنشال عشان نفتح المجرى التنفسي الأنفي. إذا كان في مشكلة بسقف الحلق، في عمليات بسموها رفع سقف الحلق، وإحنا بنعملها الحمد لله بالعيادة برضو وغير مؤلمة. بنحط دعامات حول على سقف الحلق، فبالتالي يعني لمدة 10 دقائق العملية، وكثير ناجحة. فبالتالي بتشد سقف الحلق ومنصغر، فبالتالي بصير النفس أحسن. في عمليات اللهات، تجميل اللهات، في عمليات إزالة اللوزتين إذا كان في تضخم في اللوزتين ممكن يكون. نعم بالضبط. في عند الأطفال اللي هي اللحميات واللوز لازم نشيلهم عشان يرتاح نفس الطفل. وزي ما قلنا موضوع الوزن مهم جدا، والتوقف عن التدخين مهم جدا، انه الانسان يشوف العوامل الخطوره اللي عم تعمله المشاكل. تمام دكتور. خلينا نحكي عن فرق الشخير بين الاطفال والكبار. نعم. وهل ممكن يكون في شخير عند الاطفال يكون سببه برضه وراثي؟ يعني هو صغير. نعم. هي شوفي، هم الكبار اكثر شيء، البالغين ببين عندهم المشكله اذا ما في اي سبب، لانه قليل من الاطفال اجوني وكان ما عندهم لحميات ولوز. دائما الاطفال بيكون عندهم سبب. الكبار اذا ما كان عندهم سبب، مثلا كتضخم اللوزتين والحكينا الاسباب المعروفه، وكان وزنه طبيعي وكان وزنه كويس، ممكن يكون احنا نعزل الموضوع انه في مشكله وراثيه. هلا المشكله الوراثيه هذه طبعا ما لها علاج، ممكن نستخدم السيباب اللي قلنا، اللي هو الاله هاي اللي بتضخ، الجهاز اللي بضخ التنفس. نعم. دكتور، في عنا زميلتنا عم تسأل انه عندها مشكله انه اذا نامت مباشره على ظهرها تحس باختناق وممكن انه تصير تشخر. هلا النوم على الظهر. نعم. هلا شوف، الشخير بتميز انه دائما اثناء النوم. ليش؟ لانه الانسان بيفقد القدره على السيطره على الاعضاء، فبالتالي بصير ارتخاء في العضلات، فبالتالي بيصير الشخير اذا كان في عنده مشكله في ارتخاء العضلات. هلا عند النوم لما تمد حالة ممكن يكون سببه اسباب ثانيه، مشكله بالرئه، زياده في الوزن، مشكله الرئه، مشكله المعده، ارتداد المريئي، ممكن تعمل اعراض زي هاي. اما الانسان هلا ليش ما بشخر هو صاحي؟ يعني عفوا، بتشوفي انسان مثلا وقاعد قدامك ما عنده نفس طبيعي، لانه عم بتحكم مركز الدماغ، بتحكم في العضلات. اما اذا نام لا، موضوع ثاني، بيكون بفقد التركيز اللي هو التحكم، فبالتالي بصير عنده ارتخاء بالعضلات، بصير عنده الشخير. تمام. نعم دكتور، طيب انا في سؤال خطر على بالي. نعم تفضل. هلا في شخير هو بكون حاله ملازمه للشخص، انه دائما يوميا عم بشخر. ممكن في اشخاص بفتره معينه او مثلا بحاله مرضيه معينه، اذا كان مثلا في عنده التهاب باللوزتين ممكن تكون فترة شخير مؤقت مهم جدا. نعم. ممكن أي إنسان يتعرض للشخير المؤقت. نحكي عن هذا نعم. الشخير المؤقت، ممكن شو تكون أعراضه أو شو أسباب الشخير المؤقت اللي ممكن تزول؟ زي ما قلنا. نعم. إنه إذا تعرضت لهذا الشخير إنه مش دائم، مش مزمن. نعم. بزوال السبب. هلا إذا كان في التهاب بالجيوب حاد ممكن يسوي شخير مؤقت. إذا كان في رشح العادي بيسوي شخير مؤقت. التهاب اللوزتين، التضخم عند الأطفال خاصة إذا كان في تقيح وفي مشاكل بيعمل شخير مؤقت. إذا كان في تضخم في اللهاء أسباب التحسس مؤقتة هاي ممكن تعمل التهاب في سقف الحلق، التهاب في البلعوم نفسه، التهاب أو في الأحبال الصوتية الحنجرة، بيكون ارتخاء لما ينام الإنسان بصير ارتخاء فيها، سببها اللي هو إنه التعب والإرهاق، فبالتالي ممكن يصدر صوت الشخير. هلا هذه مؤقتا ممكن نعالجها بالانتيبيوتيك، بالمضادات، ممكن توتر او الحالة النفسية. حكينا عن موضوع. نعم، عن موضوع الارهاق والتوتر اكيد طبعا، لانه بيكون انسان تنشن وبكون تعبان، فبالتالي اصلا هو بيكون عنده قله اكسجين من كثر الستريس،
فبالتالي لما ينام بتزيد المشكله عنده. نعم، فبالتالي ممكن الناس يقول لك انا بس ممكن يصدر منه صوت او شخير بس عند لما اكون تعبان، وهذا ممكن يصير وبروح مع زوال السبب. نعم. كثير منيح. دكتور ننتقل على موضوع انقطاع النفس. شو مضاعفات انقطاع النفس؟ اكيد سؤال مهم جدا، شكرا لك. موضوع انقطاع التنفس الليلي او الانسداد التنفسي الليلي، اعراض، احنا نحكي اعراض بعدين مضاعفات. الاعراض زي ما قلنا ممكن تشترك مع موضوع الشخير، عشان هيك بنعمل فحوصات احنا اللي هي فحوصات السريريه وفحوصات التنظير والفحص النوم. الاعراض بتشترك اللي هي المزاجيه، ممكن يكون ديبريشن، كآبه، او انكزايتي، بيكون كتير ستريس، عصبي المزاج، عدم التركيز، النوم زي ما قلنا في الشغل، في العمل، في اي مكان، دائما تثاؤب، الصداع الصباحي كتير مهم، موضوع الصداع، دائما عنده نشفان في حلقه وجفاف، خاصة عندهم زيادة في الوزن، بتلاقي عندهم الأعراض هاي مصحوبة وكتير بتلاحظي عليها، حتى الإنسان الطبيعي ممكن يلاحظ عليها غير الطبيب. هلا المضاعفات من المهمة جدا زي ما قلنا الضغط، ارتفاع ضغط الدم. بتعرف ارتفاع ضغط الدم ممكن يؤدي لمشاكل كتير في الكلى وفي العين وكذا. اثنين، ممكن لا سمح الله يسوي تضخم في القلب. تضخم القلب لأنه في قلة أكسجين، ارتفاع ضغط الدم بتضخم القلب، فبالتالي ممكن يصير فشل في القلب لا سمح الله. ممكن كمان جدا مهم الموضوع اللي هو الجلطة، ممكن الإنسان يصير عنده جلطة لأنه قلة الأكسجين وتخثر، فبالتالي ممكن يصير عنده جلطة قلبية. كمان أنا مش عم بخوف الناس، لكن هي هاي المضاعفات مش سهلة. نعم مش سهلة، ممكن الوفاة، ممكن تؤدي إلى الوفاة، الإنسان نايم لأنه انقطاع التنفس يعني الليل. نعم دكتور، متى نجي نحكي إنه لازم يراجع الطبيب ويتعالج من انقطاع التنفس؟ مثلا خلال النوم إذا صارت معاه من يعني كم مرة؟ نعم، احنا قلنا هلا اذا كان في حاد وفي يعني في مايلد خفيف وفي متوسط وفي شديد. هلا احنا قسمناه من 5 ل 10 مرات في اليوم، في عدد ساعات النوم 7 ساعات، 10 مرات تقريبا بنقطع التنفس عنده. هذا حاد. هذا لا، هذا مايلد يعني خفيف. هلا اكثر من 10 ممكن يكون متوسط ل 20، لا اكثر من 30 لا هذا شديد جدا، وهذا لازم ما في مجال، لازم يعرض حاله على طبيب في كل المستويات. اي واحد عنده انقطاع تنفس ليلي لازم يعرض حاله، لانه يعمل يعني بروفيلاكتيك، الوقايه خير من العلاج. بالضبط، مضاعفاته نعم، خطيرة. وكل انسان بيشوف عنده مشكله باهله، في اخه، في زوجته، في زوجه، في اي نعم لازم يراجع الطبيب اذا لاحظ عليه، لانه كثير زي ما قلنا بالبدايه موضوع الشاهد، انه اذا شاف الموضوع هذا ينبه المريض، يقول له انت عم بتشوخر. هلا في ناس بقول لك انا عمري ما عندي شوخره او ما بشوخر، أو فجأة صارت. في ناس زي لفتة هيك صورت نعم على اساس انه تاكد زي انه هيك عندك شخير. نعم، مشكله وعندك الصوت هذا. نعم، فالموضوع جدا مهم، وكثير ناس نعم في ناس كثير بيقعدوا سنين وبفكروا الموضوع طبيعي، لكن هو غير طبيعي، ولازم يراجع الطبيب. وعلاجه سهل ممكن. وعلاجه سهل نعم، زي ما قلنا بجهاز، بعمليات خفيفة، ببعض العمليات بأخصائي التغذية انه هو ينزل وزنه ورياضة. نعم نعم ان شاء الله. كثير منيح. أنا بشكرك دكتور صلاح، فعلا معلومات قيمة جدا أعطتنا إياها، موضوع كثير مهم. نعم. وإحنا صراحة بدنا وقت أكتر لسه، وفي عنا نعم كثير أسئلة نعم بهذا الموضوع إن شاء الله. بس أكيد يعني رح نستضيفك مرة ثانية برضه بنفس الموضوع أو موضوع آخر حتى نستفيد من معلوماتك القيمة. أنا بشكركم كلكم متابعينا على متابعتكم إلنا، وبشكر الدكتور صلاح على وجوده معنا، ومستناكم إن شاء الله بأسبوع جديد مع طبيب مميز آخر وموضوع مهم. شكرا كثير لكم، يعطيكم العافية. شرفنا. Thank you.